واحد اتنين واحد اتنين واحد اتنين. ما تتريقش. شفت ابوك اللي انا مستنياه بقالي ساعه عشان يوديني الجيم. ايه ده؟ لما يبقى يجي افتح لي بابا يا علاء يلا افتح لي بابا. ساعه بتصل بيه علشان يجي يوديني الجيم واتاخر بسببه. معلش معلش. عليكم. ايه يا بنتي زني زني انا زني بقالي اكتر زني. من ساعه برن عليك بقول لك اني لابسه وكذا عشان توديني طيب الجيم. السكه زحمه، انت عارفه ان النهارده الخميس والدنيا زحمه. انا وأنا خلصت ذنبي؟ وجيت طب لك. انا ذنبي اتاخر عن التدريب بتاعي يا ست طيب احنا رايحه مكتب الديوان العام يعني؟ راح يعني للوزاره؟ ساعه انا قاعده القعده ده هي. يا ست مش مشكله، بزياده ربع ساعه هناك ولا نص ساعه مشكله؟ ماشي حاضر. يلا بس انا بجيب لك الشنطه بتاعتي. ايه ده فيها ايه دي؟ لبسني حاجه الجيم. حاجه الجيم ايه؟ لبسني والنبي. استني انت حاطه فيها ايه؟ يلا الله يبارك لك انا اتاخرت النهارده. ايه دي؟ يا محمد انا اتاخرت بابا يلا. تمام مال عندها شاشه عظام ولا لا حاجه؟ لا تدايت ورياضه هي الشنطه دي فيها ايه يعني؟ ما تهبطنيش بقى عايز هبطك. انزل. واحد اتنين واحد واحد اتنين واحد اتنين واحد اتنين. ما تتريقش. انت خدت ازازه اللبن اللي لسه جايبها امبارح ب 40 جنيه. يا بابا بروتين. بروتين؟ وانا مش رايحه الجيم. جيم ايه؟ ايوه رايحه الجيم. الجيم ده ما بياكلش الحاجات دي. لا بياكل. طب حاسبه ايدك انت ماسكه الشنطه دي كده، هي هتهرب. يا محمد انا متاخره بابا يلا بقى عشان الحق وده ايه ده؟ ده ميه طول ما انا واقفه بشرب. ونص ازازه صعبانه عليك تمليها. تقيله يا محمد الميه تقيله. طب استنى بس ما اشوف الشنطه دي فيها ايه دي؟ عارف انت والله. ده ايه ده؟ ده ايه ده؟ انت بتلعب في حد؟ لا انا بلعب في حد. هو ده تبع الدايت ده؟ انا بلعب في حاجتك. ده انت بتروحوا بقى تتغدوا بقى بتعملوا غداوه وكل أيوة واحد بلعب يجيب في حاجه. حاجتك. انت خدت البسله والاكل النهارده واللحمه؟ هتغدى في الجيم مع صحابي. هتغدى في الجيم؟ اتنين واحد اتنين واحد اتنين. وده بطاطا كل كيلو. دي بطاطا دايت. طب يا سلام بقت دايت اللي بطاطا. بنحط عليها 3 كيلو سكر. بطاطا دايت. يعني كل ده اكل؟ ايوه عشان انا بلعب. وانا كل يوم اجي ادور تلاقي الثلاجه فاضيه. وده ايه ده؟ مش ده الطحينه ابو 50 جنيه اللي انا جايبه امبارح؟ عشان العسل الاسود. لا وفي عسل كمان. ما ده عسل اسود. وده ايه ده؟ حلاوه ايه؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. انت حسبنا الله بتحاسب ونعم عليا. الوكيل. انت يا وليه هتاخدي مني فلوس عشان تروحي تعملي الجيم؟ ايوه واحد اتنين واحد. انا هبقى رشيد. ده انا هبقى كده هبقى كده. واحد اتنين واحد اتنين أما بتلم الاكل كله. واحد اتنين هو ده واحد دايت؟ اتنين. ايوه هو ده دايت؟ اخدت الحلاوه؟ ايوه انا اكلت ده مبرشمه. انت هتروح تاكلها مع اصحابك. اقول لك امبارح هات حته من تيش راضيه. ما كانتش الا حته بس في الجيم المره اللي فاتت. هنكمل المره دي. واحد اتنين واحد اتنين واحد اتنين واحد. سكت. مش عارفه انت بتعاملني ليه كده يا محمد؟ هوبا. وانا اقول كل يوم اجيب ب 30 40 جنيه بيض ما تلاقيش 5 بيضات تعمل لهم ايه؟ هو انت ولا مش متغديه هنا؟ اكلهم. يعني لبن وخضار ورز وبيض بجوع. بتجوعي؟ باكل انا وصحباتي. واحد اتنين ناكل دايت ناكل رياضه ودايت. واحد اتنين وده ايه ده؟ اسكت. رز بالشعريه. ما هو طالما فيه بسله وفيه بيض يبقى فيه رز ولحمه ما بعرفش اكل ولبن وشوربه المعلقه الصغيره دي بتضايقني قوي. وعسل وطحينه وبطاطا وحلاوه. بتخبط في اسناني. يا حلاوه. وده ايه دي؟ معلقه. مش بعرف اكل بالمعلقه العاديه بتوجع سناني. دي عشان اعرف اكل. وفي حد بياكل بدي؟ انا يا دوب دلوقتي تخش يكمل بقك ده مغرفه. واحد اتنين واحد. مش شايفني بقيت حاجه كده بقيت يعني في حاجه في الثلاجه ولا مفيش حاجه؟ ايه؟ مفيش حاجه في الثلاجه؟ واحد اتنين واحد اتنين. بص بقى يا حاجه بقى. بص بقى واحد اتنين واحد. بص بقى يا حاجه. تعالى بقى. يا اما اعملي كده. يا اما اعملي كده. واحد اتنين هوريكم واحد اتنين كمان. تعالى تعالى تعالى. ايوه واحد اتنين بلا واحد تلاته. سوليه يمشي. ده كلنا تقعدوا له واحد واثنين وثلاثه. لبن ورز وخضار ولحمه وبيض. كلنا بقى.